السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، وتكونوا في صحة جيده. الله يرحمنا يا ربي وينزل علينا يا ربي الشتي. ومازال صراحة دازت غير تبارك الله يومين متابعه ولفناها، واحد الجو رائع بزاف بزاف. الله يرحمنا يا ربي ويشافي اللي مريض والله ينجح ان شاء الله المغرب. هذه الايامات مشينا غير مع الكره صراحة ولفناه، والله يا ربي تنجحهم يا ربي، وان شاء الله يكون ديما المغرب الفوق الفوق. ايوا هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، فيديو ديال الكيش اللي مالح كيجي زوين البنات. بغيتي ديريه في ال goûter، بغيتي ديريه في العشاء، ما عندكش مشكل. بغيتي ديريهم صغيورين ديريهم. انا درت هاد الكيش هكا بهاد ال moule كبير حيتاش كاينه غير انا وزماني وولدي، يعني ما كاينلاش ندير هادوك mini quiche هادوك صغيورين، كنديرهم غير هكا في رمضان ولا هذا. صراحة كيجي غزال هاد الكيش البنات، كيجي خطير وهشيش. هادي جينا مكسره، ما قدرتش نهز ال moule بوحدو حيتاش سخون، غير باش نوريكم النتيجة النهائية ديالو. درتو غير بالزربه بالزربه يعني، وقلت علاش ما نشاركش معكم هاد la vidéo. صراحة جا هشيش زوين البنات. كي كتشوفوا كتحاولوا تتبعوا المقادير من الاول، وان شاء الله راه غادي تحاولوا ديروا بحالو، ما كايناش شي حاجة فيه كاع صعيبة نهائيا. راه كي كتشوفوا الكيش اغلبية كاين اللي كيعرف ليه بيتزا، يعني داكشي المالح تبارك الله كديري غير اليوتيوب راه تتجبدي منه العجب. وكي كتشوفوا هنايا انا جيت اليوم درت لكم الكيش، قلت علاش ما نشاركوش مع الاصدقاء ديالي والاحباب ديالي وهذا. وهادشي اللي كاين البنات، وكنتمنى تدعموني ب les likes ديالكم وبالتعاليق ديالكم اللي كيوصلوني زوينين. وهنا غنبدا معكم ان شاء الله المقادير البنات. كي كتشوفوا هنا البنات عندنا الدقيق، عندنا الزبده، عندنا البيض، عندنا الخميره، عندنا الزيت، عندنا كلشي هنايا. المهم خليكم معايا باش نوريكم المقادير من الاول. كي كتشوفوا هنا عندنا جوج كيسان ديال الدقيق ديال العنبه الفورس، يعني déjà انا درت هنا كاس غربلتو، هنا غنزيد واحد الكاس اخر، يعني جوج كيسان ديال العنبه ديال الدقيق. عقلوا البنات مزيان، ساهل هاد الكيش ما فيه حتى شي حاجة اللي صعيبة. انا عندي غير moule كبير، حاولت انني ندير جوج كيسان ديال العنبه ديال الدقيق باش ما نكثرش العجينة بزاف تشيط ليا. كي كتشوفوا جوج كيسان ديال العنبه ديال الدقيق يكونوا مغربلين مزيان. عندنا البنات هنا بيضة كاملة وحده. كي كتشوفوا راه الطريقة ساهله ديال الكيش اللي غنوريكم، ما فيهاش شي حاجة صعيبة. عندنا هنا البنات جوج كيسان ديال الدقيق، عندنا هنا البنات بيضة كاملة، عندنا البنات هنا خمارة حمراء اللي ما غاديش ان شاء الله نديرها كلها، نحاول انني ندير فيها غير النص ديالها، النص الاخر غادي نخليه حاجة اخرى تنوريها لكم ان شاء الله. المهم النص اللي غديروا في هذه الخميره هذه ما تحاولوش ديروها كلها، ديروا غير النص ديالها، ما تديروهاش كلها. لا كاين اللي غيبغي يديرها كلها، لا ديروا غير النص ديالها، النص الاخر غنوريك اختي باش غادي ان شاء الله غادي تحتاجي. كي كتشوفوا هنايا ان شاء الله غندير قبيصه ديال الملحة ضروري البنات، باش ما تجيش العجينة مسوسه. غادي نديروا شوية ديال الملحة، غادي نديروا ان شاء الله شوية ديال البزار على حسب باش ما تجيش مسوسه وما تجيش باسله العجينة. كي كتشوفوا كلشي هادشي داير على الزبدة ان شاء الله، هي اللي غادي نوريكم الطريقة اللي غادي ديروا ان شاء الله للزبده، حيتاش الزبدة هي كلشي في هاد العجينة، عجينه مكسرة. يعني هنا البنات كي كتشوفوا عندي الزبدة لذة، راه كلشي كيعرف اللذة ما نقاليش ياك. غادي تاخدي زبدة اختي لذة، غادي تحاولي ديريها في الفريغو، الا جبتيها من عند مول الحانوت ديريها في الفريغو تتجمد، وديك الساعة قسميها نتيا على بحال دابا انا دايرة جوج كيسان العنبه، غندير غير شوية ديال الزبدة، ما غاديش ندير quantité كثيرة باش ما تجينيش العجينة هشه بزاف، حيت نديرها غير جوج كيسان العنبه. يعني غادي نحاول انني ندير غير شوية من هاد الزبدة لذة. وكي كتجيبوها البنات من الحانوت كديريها في الفريغو باش انك تجيك سهلة في هذا. واللي ما عندوش هاد اللذة يدير ليليا، ليليا راه كلشي كتكون عنده في الدار في الثلاجة يدير ليليا. هاد الطريقة اللي قلت لكم البنات راه كتجي ساهله، كتشدي الزبدة كتحكيها في الحكاكه وتكون مجمده بحال كتحكي الفرماج احمر. باش غادي ان شاء الله غادي نعجن هاد العجينة ديالي المكسره. صراحة كتجي غزاله البنات. اي حاجة كنبغي ندير انا كنشاركها معكم، يعني كنطلب منكم تفرجوا فيا، ماشي بزز منكم ولا هذا، يعني الانسان على خاطرو. انا كنقول لك بنادم تفرج ماشي ما فيها باس الا دار like ولا تعليق، ما كاين مشكل، يعني غيتفرج ما يخسر والو. يكتب لا يدير like، اللي ما قاريش يدير like، واللي قاري يكتب لي تعليقات زوينين. كنتسنى منكم تعليقات ديالكم يكونوا زوينين، وكنبغيكم بزاف وكنبغي ديما تشوفوا مني ان شاء الله الجديد. وغير كنعطل عليكم الفيديوهات علاش؟ حيت كيكونوا عندي شي ظروف خاصة، الله يحسن العوان كل واحد. هذاك الشيء علاش ما كنساليش، ماشي ديال راسي. كون كان الانسان ديال راسو ما مزوج ما والد ما عنده حتى شي مسؤولية ما هذا ماشي مشكل، غادي تبقاي ضالعه غير في الزناقه ديري الفيديوهات وهذا. ولكن الامكانيات ديالي ما كيساعدونيش باش انني كل نهار ندير فيديو. كنحاول انني ندير هكا معكم. رمضان لا، رمضان تبارك الله كل نهار بنهار كنت كنخدمو. علاش؟ حيت كنت كنخدم كنطيب وهذا ما عنديش هذا. دابا الفاطر الطياب قليل فاش تدخلي الكوزينة، يعني الطاجينه باين كسكسو هذاك دوك الحوايج ما كنبغيش نشاركهم معكم. وهنايا بلا ما نطول عليكم الهضرة، ها هو ال moule البنات اللي قلت لكم عندي، هذا هو اللي كندير فيه les tartes، كندير فيه الكيكات دوك العاديين ماشي دوك اللي كيتنفخوا، كندير فيه هكا الكيش اي حاجة، الكغاطا كينفعني، عزيز عليا هذا ال moule. صراحة كيجي فيه كلشي زوين. هنا كتشوفوا هذا هو ال moule ان شاء الله هو اللي غادي ندير فيه الكيش ديالي. وهنا انا راه سايرة باقي كنحك في الزبدة ديالي. وكي كتشوفوا هنا البنات مع ذلك راني كثرتها واحد شوية، normalement ما خصنيش انا مع الفيديو الهضرة وداكشي بقيت سايرة كنحك. يعني ردوا البال البنات، حاولوا انكم الزبدة ما تكثروهاش. الا درتي جوج كيسان ديال العنبه ديال الدقيق ديري غير ربع ديال الزبدة، الربع شوية وحكي. يعني هذا هو هذا. كنتي درتي عندك غديري mini quiche دوك الصغيورين، حاولي انك الا كثرتي الدقيق تحاولي ديري النص ديال هاد الزبدة الليلية. الا كان عندك quantité كثير، علاش كنهضر لك، يعني هاد العجينة كتجي مكسرة كي كنقول لك اختي. وكي كتشوفوا راني سايرة كنحك في هذا في الزبدة، كثرتها البنات كي كتشوفوا، ولكن مع ذلك جات الكيش زوين، هش بزاف ولكن جا زوين بزاف. هاد الطريقة البنات كتجيكم ساهله في الكيش وكتجي خطيرة. وكي كنقول لكم هنا كنديروا الزيت ديال المائدة، كنديروا هنا جوج معالق البنات، عقلوا جوج معالق ديال الزيت المائدة هي اللي كديروا. وهنايا عندنا البنات الماء بارد، خص يكون في الفريكو، كتحاولي ديري منه حتى هو تقريبا واحد جوج معالق ضروري البنات، على حساب العجينة المكسره كتبغي يكون فيها شوية ديال الماء بارد مجمد، وديروا فيه جوج معالق. وكي كتشوفوا هنا البنات راه غادي غير نعجنها غير بالاطراف ديال الاصابع ديالي. راه كي كنقول لكم عجينه مكسرة ما كتبيش بزاف الدلك ولا تبداي تعجني بحال كتعجني البطبوط، لا خطا. ايوا هنا البنات كي كتشوفوا غادي ان شاء الله غادي ندلكها معكم، وغادي نحاول انني نجمعها ونديرها في سلوفان ونديرها ان شاء الله في المجمد. الا ما كنتيش زربانه ولا هذا خليها غير في التحت. كنتي انك بغيتي تخدميها sur place غادي تحاولي انك ديريها في المجمد، يعني باش تجيك ساهله في التدليك، يعني ما تجيش تلصق لك في الدلاك ولا، يعني كتجيك ساهله مهله. الا كانت في الفريكو كتجي دغيا دغيا. كتحاولي انك هاد الطريقة هذه باش كتعجنوا البنات العجينة المكسره ديال الكيش، يعني ما كتوركيش بزاف، غير كتجمعي العجينة بداك الماء اللي درتي والزيت والبيضة صافي، يعني ما عندكش شي مقادير اللي واعرين ولا اللي ما كاينينش. ايوا هادشي اللي كاين البنات. كنحاول انني ندير لكم هاد la فيديوهات باش تتبعوا معايا حاجة بحاجة، يعني حتى الا الانسان باغي يدير داك الكيش في الدار ولا باغي هذا ما نتحاشموش، يعني ما يقولوش راه امينه ما دارتش لينا المقادير مزيان ولا شي حاجة. يعني انا كنبغي ندير شي حاجة نديرها exacte، يعني تكون مزيانه. وهذا الشيء اللي كاين البنات. كي كتشوفوا انا جمعتها، ما بغيتش ندلكها بزاف راكم عارفين. هنا غادي نجيب السولوفان كي عاودت قلت لكم باش انني نديرها فيه ونديرها في المجمد باش انني نخدم ان شاء الله الحشوه ديال الكيش. انا غادي نديرو غير بالطونه البنات، هو اللي متوفر عندي وكيعجبني الكيش فيه الطون كيجي زوين. هنا كتشوفوا البنات غادي ندير ان شاء الله العجينة ديالي في السلوفان باش كي قلت لكم غنديرها في الفريكو، حيتاش انا غنديرها باش نخدم بها، ما غاديش نديرها لتحت بما قلت زعما بلاتي شوية ولا لا، حيت كنخدم لكم الفيديو خصني نسربي، يعني نحاول نسربي ونخدم كل حاجة دغيا دغيا. وهذا الشيء اللي كاين البنات. ومشينا هاد الايامات مع الكره والله كان من ندير لكم شي فيديو الكره وداك الشيء، ولكن كنكون ما مسالياش، كنجذب شكون اللي قاد يهز التليفون. الله يلا ينجحنا يا ربي ويبقى المغرب زوين وغادي لقدام ان شاء الله. وكنتمناو اللي مريض الله يجيب ليه الشفاء، هذه اول حاجة. اللي مريض الله يشافيه يا ربي ويعافيه يا ربي صحيحته يا ربي. كي كتشوفوا هنا البنات عندنا هنايا الحشوه اشنو درت فيها انا درت فيها البنات البصله والفلفله حلوة، حيت الفلفله حلوة كتجي خطيرة البنات في الكيش. هنا البنات هذه غندير هادو وندير شوية ديال العطريه، كل حاجة منها شوي شوي شوي، وغادي يتشحروا مزيان حتى يسخفوا وغادي نحيدهم. علاش؟ حيتاش ما غاديش ندير الكفتة، ما غاديش ندير الصدر ديال الدجاج، ما شي حاجة، غندير الطون، يعني الطون ما يمكنش نديرو في المقله، يعني غادي نحطوه جنب حتى نساليو وغنخلطوه مع الحشوه ان شاء الله اللي غادي تحط فوق الكيش. هنا كي كتشوفوا البنات عندي بصيله، عندي فلفله حلوة، نحاول انني نقطعهم طريفات صغيورين كي كتشوفوا. وهنا البنات بديت كندير العطريه ديالي، درت البزار، غادي ندير مليحة، غادي ندير واحد شوية ديال كنور ديال الحوت، غادي ندير الحرقوم، كلشي العطريه شوي شوي، ما تكتروش، حاولوا العطريه غير نسمو، يحاولوا تنسمو، ما تكتروش بحال غديروا الطاجين، لا العطريه غير كتنسمو بها المقله ديالكم ديال هذا ديال البصله وهذا. اما ما هذا العطريه ما تقويوهاش. هادشي اللي بغيت نقول لكم. واخا تشوفوني كندير العطريه راه كندير غير الراس ديال المعلقة صغيرة. هادشي البنات اللي كندير. وكي كتشوفوا هاد الفيديو والله البنات الا دايرة شي سيمانه وكنبغي نحطو كنقول بلاتي خصني نقادو نمونطي بلاتي والله صافي. واليوم مكتب انه يتمونطا ويتحط ان شاء الله. وسمحوا لي الا كنغبر عليكم ديك 3 ايام ولا 4 ايام، سمحوا لي بزاف بزاف، راكم عارفين غير كان مع الوقت والشقا وكندي ولدي l'école وهذا والعطله دابا راه سير هنا جينا صافي مع المنتخب وداكشي صافي مشينا. هادشي علاش اللي ما كنخليش لكم الفيديوهات، ولكن ان شاء الله بالدعم ديالكم و les likes ديالكم ويكونوا عندي les vues طالعين وهذا، راه ان شاء الله غادي كل نهار غادي انا غادي نزعم انني كل نهار غادي لكم فيديوهات. هادشي اللي بغيت نقول لكم البنات، كنتمنى تدعموني وتفرجوا فيا باش ان شاء الله تكون عندي نسبه المشاهدة شي شوية. وهذا الشيء اللي كاين، يعني شنو اللي كيعكزك ملي كتلقي نسبه المشاهدة قليله كتقولي صافي بلاش. ونكذب عليكم البنات انا عندي direct ملي كنلقى المشاهدة كثيرة كنزعم داك النهار ندير فيديو، في داك النهار راني نزيد ندير فيديو اخر. والله البنات يعني كنزعم بحال القراية بحال القسم، الا كي كتنجحي ولا هذا كتزعمي تقراي، كنتي شتي راسك مكلخه القسم اللي طلعتي كتسكني فيه راه كتعكزي كتقولي صافي انا كسوله، كتفقدي الامل في راسك. ولكن الانسان لا العكس، خصو يكون موقد مع الدنيا وي profiter في اي حاجة في الحياة. والخدمة ماشي عيب، اليوتيوب ماشي عيب، الانسان يعرف اش من محتوى كيحط. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. وهنا كي كتشوفوا البنات ساليت العطريه ديالي درتها في المقله، انا راه كنديرها كحديت ومغزل كنهضر معكم و même temps كندير لكم الكيش. هادشي اللي كاين. هنا ساليت المقيله ديالي، هنا جيت جبت العجينة ديالي من الفريكو، ها هي كي كتشوفوا العجينة مكسرة، ما قالوا مكسرة مكسرة فعلا، انت قصة وهي تفلح. كي كتشوفوا هنا غادي ان شاء الله غادي ندلكها. وكي كتشوفوا اللي كتخاف تلصق ليه ولا شي حاجة يدير هذوك الوراق ديال الزبدة، راه مهمين هذوك حتى هما. غير انا ديما كنخدموا داكشي ولفت، يعني ديت على العجينة نخدمها بالزربه وداكشي، وغير moule واحد دغيا غنسربي. يعني كون كنت غندير دوك المولات الصغار وداكشي غندير ديك الوراق الزبدة وداكشي باش ما يتلصقش لك العجينة في هذا. شتو انا مع غير وحده دغيا خفان زربان، يعني ما غاديش نجلس ندير نقلب على القاع الزبدة ولا شي حاجة، يعني باين ساهله. هنا كي كتشوفوا كندير الدلاك على الجناب باش يجوني دغيا ساهلين. كي كتشوفوا هنا ان شاء الله غادي نعمرها بالطون والفلفله حلوة وبصيله. صراحة كيجي زوين البنات، وحاولوا زعموا ديروه، راه ما غاديش تندموا عليه. الاغلبية كاين اللي كيديروا، يعني انا ما يحتاجش يتفرج فيا باش يديروا، يعني غير عاونوني بالمشاهدات وهذا. انا يعني هذا غير درتو العشاء وقلت علاش لي ما نجيش نشاركو معاكم. وهنا كتشوفوا كنحيد دوك الجناب وكنحاول نضغط منين تحطوا العجينة فوق ان شاء الله فوق المول. حاولوا البنات ضغطوا دوك الجناب باش ما يتحل، باش ما منين ديري الكغاطان الكيش، عفوا الكيش في الفران، باش ديك العجينة تبقى لاصقه في الجناب ديال المول البنات. هادشي اللي كاين هنا البنات. غنجي نجيب الفرشيطه باش ان شاء الله نتقبل العجينة ديالي بهاد الطريقة هادي كي كنديروا البيتزا. يعني ما كاينه شي حاجة اللي غريبة، يعني باينة. يعني هنا كتشدوا البنات الفرشيطه كتقبوا بها هاد العجينة هادي كي كتشوفوا، باش نحط فوقها ان شاء الله الحشوه ديالي باذن الله. وشنو اللي بغيت نقول لكم؟ بغيت نقول لكم البنات حاولوا انكم ديما الانسان يكون كيتفرج يركز على الفيديو. علاش؟ باش الا بغى يدير شي حاجة يعقل عليها، حيت اغلبية كنحط لا فيديوهات لحظة كنحط الفيديوهات ديالي وداكشي، من بعد كيبقى يسولوني واش هاد الحاجة هكا، واش هاد الحاجة واش هكا، ولا حكيتيها ولا درتي ليها. فهمتي؟ يعني راه الفيديو انا حطيته فيه كلشي وشرحت فيه كلشي بالتفاصيل. انا كاع فيه الهضرة بزاف، يعني كنشرح مزيان وكان اي حاجة كان يعني ما كاينلاش غادي الانسان يسول على شي حاجة اللي دايرها انا، يعني باينة. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. وهنا البنات ساليت العجينة ديالي، ثقبتها وكلشي ساليتو. هنا البنات كيبقى اختيار ديالك. انا هنا البنات عندي متوفر دانون مسوس، درت جوج. اللي عندها القشده ديرها، كيجي غزال بالقشده. انا ما لقيتهاش عندي هنايا في حتى الدار عندي، حاولت انني البنات ندير جوج ديال دانون مسوسين. يعني هذه هو سر النجاح ديال الكيش، هذا هو سر النجاح ديال الكيش. هنا البنات جوج علب ديال دانون مسوس. عندنا البنات هنايا جوج بيضات كي كتشوفوا. عندنا البنات هنايا غادي نديرو ديك الخميره اللي كنت قلت لكم اللي درتو في العجينة، ها هي هنا البنات غادي نديروها ان شاء الله في هاد appareil ديال الكيش اللي هو سر النجاح ديال الكيش. هاد appareil اللي عارف زعما اللي هذا غادي يعرفها، يعني اللي ما عندوش دانون وما باغيش يديرو يدير القشده، كيطلع واعر احسن. ونفس البنات نفس، سمحوا لي تليفوني، نفس البنات في هذا، نفس البنات في القشده كديري نيت la même، كديري جوج بيضات، كديري الملحة، كديري الخميره، كلشي. ها نتوما البنات كندير هنا شوية ديال الملحة، جوج دانون مسوسين، جوج بيضات. هنا البنات كي كتشوفوا هذه appareil quiche، يعني هذه هي سر النجاح ديال الكيش اللي كنقول لكم. هنا البنات درت شوية ديال البزار، ما خصش البزار مليحة ضروري منهم، هما اللي كيعطوا النسمه ديال الحاجة. هنا كي كتشوفوا البنات غادي ان شاء الله غادي نخلطوا بال fouet، يتخلط مزيان. وهنا حاولي البنات زيدوا شوية ديال الفرماج احمر، واللي ما عندهاش الفرماج هكا ولا عندها قليل بغات ديرو غير فوق الكيش، دير الفرماج مربعات، يعني الفرماج La Vache qui rit ولا اي فرماج، ديروا واحد 4 لوحيهم في هذا appareil quiche اللي سر النجاح ديالو كيجي زوين. هنا البنات كتحركوه بال fouet مزيان حتى كيختار، عاد ان شاء الله. غنرميو داك الحشوه كلها في هاد السوبيره وغادي نحركوها باش نحطوها ان شاء الله في العجينة ديالنا المكسره. حاولوا البنات هاد المقادير، تفرجوا في الفيديو مزيان باش تعقلوا عليهم، وكنتمنى تصاوبوا هاد الكيش اللي خطير ولذيذ بزاف، وحاولوا ديروا نفس المقادير اللي درت، غير الزبدة البنات. كي كنقول، نعاود نقولها لكم، هو ان الزبدة حاولوا ما تكثروهاش باش ما تهشش لكم بزاف العجينه. وهنا كي كتشوفوا البنات، الا بغيتوا تزيدوا واحد السر النجاح ديال هذا الكيش، الا عندك معلقه ديال النشا، حاولوا البنات عافاك ديروها في هاد السوبيره، يعني زعما السوبيره ديالي، حاولوا زعما البانيو ديالك ولا سوبيره ولا شوفي فاش كتقضي غراضك. المهم حاولوا البنات ديروا معلقه ديال النشا. علاش؟ نقول لكم علاش. حيتاش كتخلي الحشوه ناشفه، حيتاش الحشوه ملي كتكون فازقه وكترميها فوق العجينة وكتدخل طيب في الفران كتولي بحال العجينه، ما غاديش يصدق لكم الكيش 100% الا ما كنتيش عرفتيه ولا اول مرة غادي ديريه. يعني هذاك الشيء علاش قلت لكم اللي عندها تحاول دير ضرورة البنات معلقه ديال النشا. هذه كنصحكم بها، معلقه ديال النشا ضروري ومؤكد ضروري. انا ما عنديش البنات، mais هاد الكيش ديما كنديرو، يعني ديت عليه، حفظتو، يعني كنرد البال ما غاديش يديرها بيا. هادشي اللي بغيت نقول لكم، ضروري البنات معلقه ديال النشا باش كتعطيك ديك النشوفيه ملي كيكون العازل، ملي كيكون كطيب الكيش ما تطلقش لك ديك الشيء، ما تتخلطش. هادشي اللي بغيت نقول لكم، حيت اول مرة انا وقعت ليا ما كنتش عارفه، قلت بلا ما ندير نشا وهذا، ولكن مع المدة صافي وليت كندير الكيش، داومت عليه تبارك الله، يعني ما كنحتاجش نشا. ولكن نتوما بالنسبة لكم حسن ديروا معلقه ديال النشا. هنا كي كتشوفوا البنات، الخير كله حطيته في appareil ديال الكيش وخلطته بال fouet، وغادي ان شاء الله نديرو في وسط ال moule بهاد الطريقة هذه. كي كتشوفوا البنات، كتسرحي في ال moule كله، كترمي عليه الفرماج حمر محكوك كي كتشوفوا. وهنايا البنات كديروه في الفران على 180 درجه، يعني خلوه يطيب على خاطرو، وحاولوا ديروا الفوق والتحت، يعني وحاولوا ديروا اللي جاتها 180 درجه حتى هي مجهده تنقص منها، دير 160 درجه بشوية عليها حتى يطيب الا اول مرة غادي ديروا. وكي كنقول لكم حاولوا ديروها البنات معلقه نشا في appareil ديال الكيش ديالنا، حاولوا باش تعطي ديك النشوفيه ما بين العجينة والحشوه، ما تخلطش، ما توليش بحال العصيده كي كنقولوا. حاولوا انكم ديروا معلقه نشا. انا مع ديت عليه كنديروا بزاف، يعني عندي تجربه فايته، يعني ما عنديش مشكل. هنا البنات كتشوفوا الفرماج. هنا البنات عندكم جوج افكار. الفرماج انا لحتوه دابا كله ياك. كاين اللي يقدر يدير واحد القضيه، يدير الفرماج هكا، من بعد يديرها في الفران، هي يتشد داك الفوق يتنفخ، خرجيها دغيا ارمي الفرماج عاوتاني اخر، ولا تتخرجيها كلها ورمي الفرماج. نتوما الاختيار كيبقى لكم. انا هنا الفرماج البنات كنديرو كله هنايا. من بعد البنات غادي نديرها في الفران كي كنقول لكم على 180 درجه والفوق والتحت، وان شاء الله وكتخليها، كتخرجيها، كتخليها حتى كتبرد، وبالصحه والراحه. كنتمنى هاد الفيديو البنات يعجبكم، وما تنسونيش ب les likes ديالكم، وكنبغيكم بزاف، وكنبغي حتى اللي ما كيبغينيش، يعني كلشي فايت. انا كنحماق على كل شيء، وكنتمنى تدعموني، كنعاودها وكنقولها، دعموني عافاكم ب les likes ديالكم والتعاليق ديالكم زوينين، وكنبغي نكون خفيفة على قلوبكم، ما كنبغيش نكون ثقيلة على قلوبكم، وكنبغيكم بزاف. واللي مريض كنعاود نقولها الله يشافيه يا ربي وتعافيه. هنا البنات كندير كيش ديالي في الفران، وكنتمنى لكم حظ سعيد في الحياة ديالكم، وكنبغيكم بزاف بزاف. bye bye.